تعال جاي يا ولد، تعال جاي يا ولد. يوجد لدينا صفحات فيسبوك، تعال جاي. يوجد لدينا قنوات يوتيوب، يوجد لدينا جبن عرب. لا يا جبن عرب، فوزي يا جبن عرب، شوف كيفك انت. يوجد لدينا صفحات فيسبوك، تعال جاي. وين المهكرين صفحته نرجعها، وين المشتعله صفحته نطفيها. تعال جاي يا ولد، تعال جاي، تعال جاي. وينك يا ولد؟ السلام عليكم. عليكم السلام، هلا بالحجي. من دون زحمة اريد لي صفحة. حجي راتك فهرس، ايش باقي بعمرك؟ بعدين بعدين. اي حجي قول. انا ترى لا تزعل مني، انا احب اتلاطف ويا الزبائن. يلا مو مشكلة، ايش عندك من صفحات؟ كل شيء موجود حجي، كل شيء موجود هنا. أنا عندي صفحات مستعملة، صفحات جديدة، صفحات مهكره، صفحات مشتعل ابوها، عندي جروبات، عندي بيجات. شو تقول انت؟ اخذ لي صفحة لو page؟ والله حجي خل اباوع لك بالله. اي حجي انت يراد لك page، بس page الساعة تجي عليك. ان شاء الله ان شاء الله بعدين. اي حجي لا تزعل مني، ترى ما احب اتلاطف ويا الزبائن. ما يخالف ما يخالف، تلاطف بس لا تطولها، راويني صفحاتك. لا حجي عيب، ما لابس فانيله. مو صباحك، صفحاتك مال فيسبوك اللي عندك. صار حجي صار، تدلل هاي قبل هاي. تدري والله حجي انا حبيتك، لان انت تشبه خالد. الله يخليه. لا هو مات. الله يرحمه. لا هو عدل بس ضميره مات. الله يهديه. ايش قد حكيت وياه بس ما فاد. يعني عليه. شلون ايش عليه؟ غير شبهك. خليه يولي من احترقت صفحته. توني سويت له واحدة جديدة. يعني شنو؟ يلا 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 راح امشيك راح امشيك. عندي هاي صفحة نظيفة كلش نظيفة، بس بيها دحشه بالصورة الشخصية. ان شاء الله بعدين بعدين نحاسب. اي حجي لا تزعل، انا حابة اتلاطف ويا الزبائن. لا تلاطف وين هم الزبائن؟ اي صدق يلا مشيني. صار عندي هاي صفحة مستعملة مال واحد محكوم مسجون 15 سنة. شنو بيها؟ هاي بيها 2000 صديق، 1000 بالسجن و1000 شاردين. شنو تهمته؟ اختلاس اموال الدولة. لا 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 لا، هذا ما يفيدني، هذا باكر يطلعوه ويرجع علي يختلسني انا والصفحة مالتي. ها اي خوش، خلينا نشوف لك غيرها، خلينا نشوف لك غيرها. اي هاي صفحة مال واحد مسؤول. شنو بيها؟ هاي المنشورات كلها تحكي بحب العراق، حب الشعب، بس من تدخل على الخاص تلقاها كلها صفقات فساد. الله يبعدنا من الفساد، لا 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 هاي ما اريدها، جيب لي واحدة غيرها. شوف لك غيرها. اي هاي لقيت، هذا page، هذا page اسمه صحبتك للركبه. هذا ال page اللي يطقون بيه بوريات؟ عادي حجي، هو ياهو بهالبلد هذا ما مطقوق بوري.